السلام عليكم الزلفلاوه، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم راح ندير معكم وصفه بالشوفلوغ. نحتاج للوصفه شوفلوغ، راس الحانوت، فلفل كحل، ملح، حبه طماطيش، حبه بصل، حمص، الدجاج، سمن والزيت. نبداو على بركه الله. بسم الله. ندير الملح للشوفلوغ، ندير له شويه قارص باش ما يتغيرش اللون نتاعو. ونديرو يغلي، وكي نحطو يغلي ما نخليهش يطيب حتى يذوب، لازم كي تدخلو برك الطياب نحيه. درك هنا ندير شويه سمن، اللي ما عندوش سمن ما يديرش نورمال. نزيد شويه زيت، نخليهم يسخنوا. درك نحط الدجاج، نخلي الدجاج يتقلى في الزيت والسمن. بعد ما قليت الدجاج تاعي في السمن والزيت، في هذه المرحله النار قويه، درك نقص النار. نزيد البصل، نزيد الملح وراس الحانوت والفلفل الكحل. نخلط كل شيء مع بعض. في المرحله هذه نقص النار ونخليهم يتقلاو شويه مع بعض. نزيد الطماطيش، بعد ما قليت كل شيء مع بعض مليح. لازم تمدوا الماكله الوقت تاعها في التقليه باش تجيكم بنينه. درك نزيد الحمص، ونمرق بالماء المغلي. ما نكسرش لاصوص، قيس ما نغطي برك الدجاج ونحبس. درك نغطي ونخليهم يطيبوا. بعد ما طاب الشوفلوغ ما نخليهش يطيب مليح، نخليه حاكم روحو. عندي هنا 2 بيضات، ندير لهم شويه ملح،
شويه فلفل كحل، نزيد لهم نص كاس تاع حليب، نزيد لهم الفرينه، ندير المغرفه الاولى ونشوف. هذا هو القوام اللي لازم تحصلوا عليه. درك نحط الشيفلور في الخليط هذا ونقليه. نحمر كامل الشيفلور تاعي من كل الجوانب. هنا قليت شويه بطاطا نديرها في البلاطو اللي يدخل الفور. نتوما الا حبيتو ما ديروهاش في الفور، نحيو الحمص وديروا الشوفلور داخل لاصوص يتجمر شويه، ومن بعد في الاخر ديروا شويه بطاطا. اذا ما حبيتوش ديروا البطاطا ما ديروش. نزيد لاصوص، ما نديرش الحمص باسكو الحمص لو كان يدخل للفور ينشف. درك نحط الدجاج، وندهنو بشويه سمن ولا شويه مارغرين، شويه برك ما نكسرش باش يتحمر لي بيان في الفوق. درك نديرو في الفور يتجمر. هذه هي الوصفه تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.